استنى يا اخويا اصححهولك اهو. طيب انت عزفت. يا يما. اصحى يا يما. اصحى، في واحد عايزك على التليفون. انا مش قادر يما، انا نايم. يقول لك اصحى يلا عشان تستلم الدرع. درع ايه؟ الدرع بتاع اليوتيوب ده، بتاع التصوير اللي انتوا بتصوروه ده. قولي له يجي بكره. بيقول لك تعالى بكره. ما ينفعش تيجي بكره يا ابني، بيقول لك ما ينفعش تيجي بكره، لازم تستلم النهارده. يا عم بقى انا مش حافظه. يا ده الراجل واقف مستني، انا عايز تستلم منه الدرع هناك. انا عايز انام بقى يا عم بقى. قوم يا انت قادر يستلم بتاع ده. يما عايز انام يما، سهران طول الليل مش قادر اقوم. من مين اللي هيستلمه يعني؟ معرفش. يا ابني الجزمه قوم استلم الدرع يا. يما سيبيني انام. طب يا ابن البلغه ماشي. الو. ايه يا كابتن؟ الواد مش عايز يصحى، طب انا اعمل ايه دلوقتي؟ تين تين. طب استنى، بص الواد اخوه جاي، الواد اخوه هو اللي هيجي يستلمه منك. خد يا ام الاواني. امسك التليفون ده كده. وبعدين كلم الراجل ده، جايب الدنيا بتاع اليوتيوب بتاع اخوك اللي انت طلبتوه ده. ده داري اليوتيوب. نيها ايش ماشي امي ماشي اعمل المندوب انت فين؟ روح شوفوه هو فين واستلموا منه وتعالى. مكانك فين يا عم؟ مكانك فين؟ بسرعه ما تعواش يا. نيها ماشي امي راح استلمه منه واجي. قول له هو فين واستلموا منه. عادل ماشي. عشان الجحش ده مش عايز يصحى. نيها ماشي يا عم، انت جبت داري اليوتيوب هو شكله عامل ازاي؟ ده مدهير. يا عم المندوب الشحن، انا جاي اهو، انت واقف ورا على الطريق. طب انا جاي اهو، انت وشوفني اسال او شوف انا شوفني. ماشي انا داخل عليك اهو، انت جايب الدعر شكله عامل ازاي الدعر ده؟ نيها ماشي انا جاي اخد منك اهو. نشوف اخرتها بقى مع العميل الرزل ده. وشوف بقى المندوب ده اهو، فين بقى المندوب بتاع الشحن ده؟ انا واقف في المكان اهو، هو فين؟ انت عمر؟ يا عم انا عمر، استنى بس عشان جاي المندوب اللي جايب الدعر بتاع اخويا. ايه الغباء ده؟ ما انا يا ابني اللي جايب الدرع. ايه ده انت اللي جايب الدعر بتاع اخويا؟ هو ده الدعر؟ وريني كده، وريني كده الدعر. اه يا ابني هو ده الدرع يا ابني، بقالك ساعه. نيها هو ده الدعر صحيح. ماشي يا عم الحاج شكرا. خد هنا رايح فين؟ عايز ايه؟ دي على الورقه دي. ايه ده يا عم الحاج؟ انا ما اعرفش اكتب اسمي. كمان فين اخوك يا ابني؟ ما تلقح يا عم، نايم في البيت. بص كتبت لك اهو اسمه اهو، يلا بقى. ايه الخط ده؟ خلاص يا عم مش خدت ورقتك، امسك قلمك. فين المرضيه بتاعتنا بقى؟ يا عم رضيت يا عم الحاج. عايزين المرضيه. وشك ريحته وقفت ليا، اخلع يا عم. خد يا يا عم ما رضيتني وسط يا عم، اخلع. امي. عايز ايه يا ابو ذو الاخس؟ انت كنت بتصحيني ليه؟ كنت بصحيك يا اخويا عشان تستلم بتاع الدرع اليوتيوب اللي انت كنت عايزه ده. ايه ده هو جه؟ يا اخويا يا. طب ما صحتنيش ليه يا اما؟ ساعدك شيء يا بتاع الجهاز، وساعدك وانت ما تيجي تصحى. يا نهار ابيض، انا مستني الدرع ده بقالي كتير قوي. طب مين اللي راح جابه؟ مين اللي راح يجيبه ولا الراجل ماشي؟ الواد اخوك عمر راح يستلمه زمانه واقف. مين؟ يا لهوي يا امي، بعت تجيبه ما كانش في ليه؟ حد قاعد وانت ما تجيش تقف. يا امي هيضيع امي زي ما كان مضيع التاني. لا ما تقلقش، هو راح يجيبه زمانه جاي. يا امي ما صحتنيش ليه؟ راح انا استلمه. انت ما رضيتش تصحى يا ابني الجهاز. انا ما حسيتش بحاجه. تعال ابني كداب، انا قعدت صاحي فيك وانت ما تجيش تصحى. طب هو راح يستلمه منه فين؟ مش عارف، انا اديت التليفون وراح يستلمه زمانه جاي. يا ابيض يا رب، بص يا رب، ده بتاع المليون يا امي. لا ما تقلقش، هو هيجيبه، ما تقلقش عليه. ربنا يستر. يا قشطة دعر اليوتيوب. نيها ده يجيله كام ده بقى على كده؟ يجيله بكام الدعر ده؟ جايب فلوس قد كده؟ نيها يا ابن المحظوظ يا اخويا، قالوا دعر اليوتيوب. نيها دعر اليوتيوب، عامله بص. ايه ده يا عمر؟ نيها ده دعر اليوتيوب بتاع اخويا حبيبي، لسه مستلمه من المندوب دلوقتي، هم بعتنا نجيبه. يا ابن المحظوظ، ده طلع على اليوتيوب بجد. نيها هم لا يا حبيبي، هو بقى عشان اروح اودي لاخويا. طب بقول لك ايه، تيجي نبيعه؟ نبيع ايه يا ابن الجزمه؟ انت داري اليوتيوب ده جاله اخويا هديه من امريكا. يا عم ما فيهاش حاجه، تعال نبيعه، ده هيجيب احلى فلوس ده. يبقى احلى فلوس كام يعني؟ اقل حاجه 500 جنيه. يا لهوي يجيب 500 جنيه؟ بس انا اقول لاخويا ده، اخويا مستنيه. يا عم قول له ما قابلتش المندوب خده وهرب، اي حاجه. لا يا عم عشان ما نموتنيش، ده عصبي. خلص دول 500 جنيه. يا ابن الجزمه انت اللي دايما توقعني في مصايب كده وتخلع انت. ما تقلقش، تعالى بس دول 500 جنيه هنروح ناكل بيهم ونروح بيهم اي حته. يا ابني طب انا اقول لاخويا ده، امي وامي كمان، امي اللي بعت لي انا اجيب. يا عم ساعات المندوب ده بيمشي، قول لهم ان هو مشي. اقول له من مشي. اه يا عم ساعات المندوبين دول بيزهقوا وبيمشوا. انت شايف كده يعني؟ اه طبعا انا شايف ابو كده، وانا عندي الزبون اللي هيشتريه. طب اوعى كده، تعالى يلا وريني اللي هيشتريه. تعالى ماشي يلا بينا. بص هبيعه ب 500 جنيه، اقل من 500 جنيه مش هبيع. كفايه مش عارف اقول لامي واخويا ايه.
ماشي يا عم، وانا هاجي هشهد معاك ان احنا ما قابلناش المندوب. لا ما تجيش، عشان هم لو شافتك ولا اخويا مش هيصدقوا ان انت كنت معاه. انا هروح لوحدي واكسرها عشان عارفين ان انت غلاب المصايب. يا رب يا رب والنبي يجي يا رب، نبي يا رب يجيب الدرع يا رب وما يضيعش منه. بس بقى انت صداع يا ياما انا قلقان ياما الواد ده ياما، والله العظيم انا ما بتفعلش بيه. انت يا ابن مالك ما رضيتش تصحى تروح تستلم. ياما انت ما صحيتنيش ليه ياما؟ صحتك وانت ما رضيتش تصحى. يا ست كنت اطلع على اجر لما المهم اصحى اروح انا استلم الدرع. احسن تستعشم مكان اقول لك تصحى روح هات الحاجه تروح تصحى. بقاله ساعتين هو بيستلموا مننا، هو الراجل فين؟ راح يستلموا وزمانه جاي. يا رب انا هتجنن ياما والنبي. طب ما ترن عليه. عمال ارن عليه التليفون اتقفل. صحيح ما التليفون كان بيفصل الشحن وانا اديته له. هو كده اكيد راح يعمل بيه مصيبه. هيعمل بيه مصيبه هو سلاح. الدرع ده لو حصل له حاجه هو كمان هقتله، مش هيكفيني فيها عمره. طب يبقى الدخول في ده بقى. انا عرفتك اهو. يا ابني اسكت بقى انت صدقتني يا. انا عاوزه فين الراجل اللي احنا هنبيع له البتاع ده؟ يا عم تعالى قاعد هناك اهو. زي ما اتفقنا اقل من 500 جنيه مش هبيعه. يا عم ربي بس يرضى. حبيبي لازم يرضى، ده الدهب ده مش الفضي. يعني هو ده حقيقي. انت عبيط، ده في ناس كتير قوي بتتمنى البتاع ده. بقول لك ايه، مش هبيع. لا خلاص خلاص. ايوه كده. المهم انا هاخد 100 جنيه سمساره ايه مسمره دي؟ مسمره ايه؟ عشان اخليك تبيعه، مش انا اللي عارف مكان الراجل. ما كانت 50 جنيه مش شويه. 100 جنيه. ماشي يا عم الزفت، المهم بس شوف الراجل ده يشتري ولا لا. يا عم عنكيلي. هبيع له المرات. ايه يا عبدو، انت بتبيع له حاجات كتير ولا ايه؟ امال ايه؟ انت راجل بيشتري اي حاجه يعني؟ تعالى وريني معاك ايه. عم الحاج معانا داعي اليوتيوب، مش اي حد بيلاقيه ده. ايه ده؟ يا ده البتاع ده بتاع النت. امال ايه؟ شفت يا عبدو شفتك انه غالي؟ هنبيع ب 500 جنيه شاري ولا لا؟ وريني بس الاصل ده ولا التايواني؟ يا عم الحاج ده الاصل والله. بص على الطباعه بتاعت امريكا. خلص يلا 500 جنيه. ده الصغير ده يا اخويا مش الكبير. صغير يا عم كبير، ما كلهم زي بعضهم. ده الصغير مش الكبير، هاخده 100 جنيه بس. ايه ده 100 جنيه؟ لا يا عبدو انا بقول لك 100 جنيه. مشاه شويه يا عم عنكيلي، ده بتاع اليوتيوب ده محدش بياخده. عم عن كده بتاع اليوتيوب ده ما حدش بياخده. لو اخويا عرف ان انا بعته هيموتني. بس انا هقول له ان انا ما قابلتش المندوب، او اقول له اي حاجه هات فلوس عشان اخويا ما يجيش ياخده منك. وانا هقول لك اخويا ان انا كده يلا. اخوك مين يا انت ساري ولا ايه؟ يا عم ساروا مني عليك. ايه يا عبدو اللي انت جايبنا عنده ده؟ يا عبدو في ايه؟ هو يا عم سيب. واقف يا ده انا مش بكلمك. يا عم في انت عايز ايه؟ اثبت يا وسيب البتاع ده هات. طب ماشي يا عم هات 500 جنيه. استنى بس اما عيني اشوف هيستاهل ولا لا. يا عم عين يا عم الحاج، ده برشامته كمان. ده انت ممكن تاخده تبيعه وعادي تكسب احلى مكسب. صحيح. طب انا هديك في 200 جنيه بس. يا عم 200 جنيه مين؟ عنكيلي مشاها 300. يا عم 300 مين انت كمان؟ هم 500 جنيه. بقول لك ايه، نهارك اسع. هديك 500 جنيه ولا اخده اروح ابيعه لحته ثانيه؟ يبيعوا مين؟ محدش هنا بيشتري الحاجه المسروقه في البلد دي غيري. اوعى. هو انت اللي مسرح الحراميه ولا ايه؟ عبده الحق ده ياخده مني انا يا عم. يا عم عنكيلي 500. استنى انت بس كده. عم جل انت، انا اللي تاخد 500 جنيه انا اخده وامشي. ده بتاع اخويا يا حبيبي. اصبر طيب اديك 300. انا مش هتنزل عن 500. انت هتاخد 300 ولا اديك على دماغك وامشيك؟ لا هو بقى. عمر انجز عمر عشان ده بلطجي، خد ال 300 جنيه وامشي. انت ما قلتليش كده يا ابن الريف، انت جايبني عند بلطجي. انجز بس، خد ال 300 جنيه وانا هاخد 50 جنيه بس. كمان انت كمان هتاخد 50 جنيه؟ بقول لك ايه نهارك ازرق. انجز بص الشغل، بص شكله عامل ازاي. انجز بقى بص هياخده مش هيدينا فلوس. خلص يا ده ما بيشتريش في عربيه. هو بقى يعني انت يا ابن الجزمه جايبنا عند ده عشان يضحك عليا؟ ماشي يا عم هات يا عم 300 جنيه. ايوه كده خد ال 300 جنيه وامشي. حرمت جدك الدعم. هو ايه ده؟ بس الدعم ده بقى عليه اسم اخويا بغالي، وحط اسمك انت. اسم ايه؟ انا كده اصلا هبيعه اصلا. ده انت كمان؟ انا عارف انك هتروح تبيعه ب 2000 جنيه يا ابن الحراميه. مين اللي ابن حراميه؟ يا عم انا يا عم اللي ابن حراميه خلاص. وانت كمان. انا بحسب. يا رب يا رب والنبي يا رب. يا رب والنبي يا رب، لو حصل لي حاجه الدنيا دي انا ممكن اموت فيها. احسن عشان قلت لك اصحى ما رضيتش تصحى. يابا ما تحرقش دمي بقى. قلت لك اصحى روح استلم الدرع براجل انت ما رضيتش تصحى. انا مش عارف، انا ما رضيتش اصحى ازاي؟ انت قلت لي ان الدرع جه وانا ما رضيتش اصحى. احسن. انا اللي غلطان. هل انت ما كنت نمت؟ زمانه جاي. الواد بقى له ساعتين يا اما. ايه ما انت زمانه جاي. وانا اعمل ايه دلوقتي بقى؟ اجيبه منين؟ اهو شكله جاي اهو. يا رب يكون هو. انا وياه يا معيش زي المليونيرات. تعالى هات فين الدرع يا. ايه لا في ايه؟ فين درع المليون؟ ده انا بعته بفلوس حلوه قوي. بعت ده ايه؟ انا بعته 300 جنيه بس والله العظيم احسن منه. يخرب بيت امك بعت الدرع. بعته 300 جنيه. خد انت 150 ولا 150. والله لا. اول حاجه امي. طب خد 200. ايه ده ايه ده؟ والله ما يطلع عليك ده. طب خد 250 ولا خد 50. ايه ده يا ابن المجنونه؟ ايه ده عشان موت وربنا بس. العيله امك.
والله بس والنبي هتقوم تعمل بيها حاجه والنبي. ده انا مستني الدرع بقالي 4 سنين وانت بكل بساطه كده تروح تبيعه. يا عم اجيبهولك وانا اجيبهولك، تعالى معايا نروح للراجل اللي اشترى منه، والله اجيبهولك منه. هتجيب له منه واحنا نجيبه منين ابن الحراميه دلوقتي؟ طب انت هتعمل فيها ايه طيب؟ وانت هتقطعني بالمنشار اللي في ايدك ده؟ انا هقطع جتتك نساير نساير. يا عم والنبي لا العين يا امي. والنبي ما هخلي فيك حته سليمه. ولا هجيبهولك والله هجيبه. تعالى معايا نروح الراجل اللي اشترى منه، الراجل كده شكله وحش وحرامي، هو ما لسه ملحقش يبيعه ولا وداه حته. هو كمان هيبيعه؟ هو انا هيبيعه والله ما هحلك. والنبي لا والنبي. آه!